اوبتمايزيشن، وراح نحل هذه المسألة، وستكون هذه هي المسألة الأخيرة في هذه البلاي ليست. أنلس إذا في أحد بزودني بأي يعني مسألة قيمة راح أضيفها طبعا بدون أي تردد. a box with no top. طبعا قبل ما أبدأ أو a box أو whatsoever أوصي هذه المسألة جدا مهمة جدا مهمة. a box with no top is to be built by taking a 12 by 12 sheet of cardboard and cutting x-inch squares out of each corner and folding up the sides. Find the value of x that maximize the volume of the box. طبعا راح نهتم بهذا الشيء. هذا الرقم مهم جدا وهذا الرقم أيضا مهم. فكرة السؤال تقوم على ما يلي يا أصدقاء. في عندنا كاردبورد، كرتون بهذا الشكل. عندي this dimension equals 12 inch, this one 12 inches. وهذا بدنا نصنع منه box with no top، يعني مفتوح من الأعلى. طبعا أنا جهزت مسبقا هذا الشكل أو هذا ما راح نقوم به على أرض الواقع. حاولت إني يعني أبتكر شوي. ما يقال أو ما ورد في هذه المسألة إنه عندي هذا البورد 12 by 12 وبدنا نصنع منه box by removing squares, 4 squares, one from each corner. هلا هذا السكوير اللي شايفينه with dimension here x، يعني this is x as well, and here this one x, this one x, and this one x, this one x, this one x, this one x. طبعا لازم نشيل هدول المربعات من الكورنرز زي ما انتم شايفين بهذا الشكل. استبعدهم. خليني ابعد حتى المسألة خلي الشغل يكون شوي اوضح. بهذا الشكل. بعد ما نشيل هدول المربعات، هدول خلص يوسلس بدنا نرميهم. راح نعمل فولد، يعني راح نثني هالاجزاء البارزة زي ما انتم شايفين بهذا الشكل، ونصنع بوكس. وهاي تعلمنا كيف نعمل بوكس من طبقة من الكرتون. شوف هذا هو البوكس الناتج، والمطلوب هو أن نعرف كم لازم يكون هذا الإكس، يعني اللي بدنا نشيله اللي بدنا نستثنيه حتى يطلع الفوليوم أكبر ما يمكن أو we are seeking for the maximum volume لهذا. طبعا بتعرف إنه يعني حجم هذا الصندوق يتوقف بشكل رئيسي على هذول السكويرز، هذول اللي شلناهم من هون. لاحظ هذول راح يحكموا كم راح يكون هذا الفوليوم. ممكن يكون سكوير صغير أكبر وهكذا. أوكي طيب هلا نحن يعني ما راح ناخذ معنا على الامتحان هذا الموديل على أمل إنه يجينا هذا السؤال. نحن بدنا نعرف كيف نعمله like how to sketch this. It will be like this. I will remove this with x and x. We will remove this with x and x, and we will remove this x and x, and here x and x as well. بعد ذلك يا أصدقاء راح نقوم نعمل fold معناها نثني، نجمع the way you like. اوكي فلاحظ هذا الشكل اللي نتج عندي هون هيو. طبعا راح يكون بدون هاي المربعات، خلاص هذول راح يروحوا نشيلهم من الشكل. اوكي ما بدنا اياهم. ثم راح نشكل هذا البوكس. خلوني الان يا اصدقاء اترك هذا الموديل شوي هون
بإمكانك طبعا يعني بصراحة to memorize this problem. I will assume that the volume equals V. كلنا بنعرف إنه الفوليوم length times width times h which is the height of the box. طيب خلينا نفكر شوي بهذا البوكس. هذا البوكس كان عندي، أو هذا هو البوكس الناتج بهذا الشكل. إذا بتلاحظوا يا أصدقاء أن المسافة من هون لهون كانت 12، لكن بعد ما شلنا x و x من الأطراف فصار عندي هذا 12 minus 2x، لأنه هذا كامل 12 بس احنا هيك عملنا فولد فصار 12 minus 2x. So this is the length. خلينا نعتبره. إذا عندي 12 minus 2x times أيضا الويدث عندي هون هو أيضا 12 minus 2x لأنه كان كامل 12 من أوله لآخره. Then we like remove x from here, remove x from here فصار عندي 12 minus x. إذا عندي أيضا هون 12 minus 2x آسف. This is length, width, height. The height equals، لاحظ الهايت هو نفس السكوير اللي أزلناه، يعني الهايت equals what؟ equals x. فهذه هي الفورمولا اللي راح نشتغل عليها، وهذا كله الموجود هنا بما في ذلك هذا البوكس الجميل. لا يلزم بعد الآن خلاص. فراح نشتغل على هذه الفورمولا يعني خلينا ننظر لها abstractly. يعني احنا ما بهمنا اكس هون represents what، هل هي بوكس، هل هي ما بهمنا هذا الشيء. بهمنا انه what is the value of x that maximize v. هلا هون وفي البداية خلينا نعمل firstly expand، يعني راح اضرب هذول القوسين مع بعض. راح نضرب this one here and this one here and 2x here and 2x here. So it will be 12 times 12 144, then 12 times 2x minus 24x, then we are done with the 12 minus 2x times 12 minus 24x, then minus 2x times minus 2x plus 4x squared. وما ننسى انه عندي برا في لسه x. Then I will combine this one with this one. We will come up with 144 minus 48x plus 4x squared times x. Now it's the term for x، يعني عشان نعملها expand هون وهون كمان 144 as well، حتى انه ما نعمل product rule لانه بدنا نعمل derivative. فخلينا نعمل multiplication then نعمل derivative will be much better. 144 x minus 48. Oh sorry, we don't have here. Oh, كيف we don't have? We have x. I will delete this simply like this and rewrite it again. 144 x minus 48 x squared plus 4x cube. Then students هذا برجع وبصير سؤال minimum and maximum value and we can solve it. يعني زي ما كنا نحل أي سؤال إنه how to find the minimum or maximum or the extreme or overall. Firstly I will find v prime 144 minus, I think this one is 96x plus 12x squared. وخلينا then ناخذ هاي الديريفاتيف 96x plus 12x squared and solve this equation. We will use this device mod 53 and 12 equals minus 96 equals 144 equals the answers هما x equals 6, the other one x equals 2. طبعا لما نعمل number line اسمحوا لي نعمله من عند الزيرو يبدأ، والسبب انه مستحيل x تكون نيجاتيف. يعني هون بدنا نعمل كت
السكوير الإدج له equals x فcannot be negative. That's why I start from 0. Here we have 2, we have here 6, and this is v prime sign chart. بأكد we have here 0 and 0. رح ناخذ any real number greater than 6 and we will plug in the derivative. الآن احنا بنعمل sign chart لهذا الجزء، لهذا الفانكشن، مش لشيء آخر. لاحظ ل v prime. So خلينا ناخذ for example 7 and plug in here 144 minus 96 times 7 plus 12 times 7 to the power of 2, and it is positive. So this one is positive. بعدين راح ناخذ بين 2 and 6 خلينا نحكي like 3 مثلا، بس راح نعمل edit هون نغير ال 7 ل 3 وهون كمان 3 زي ما انتم شايفين الناتج نيجاتيف. then راح ناخذ 1 less than 2 delete 1 delete 1 it is positive again. So تذكر انه مهمتنا انه to maximize the volume we are looking for the maximum value. So the maximum is here when x equals 2. So إذا كان عندك هذا الموديل وبدك تعمل like box with the largest volume ever، هدول المربعات اللي بدك تقصهم من الأطراف لازم كل واحد يكون 2 سنتيمتر. if you have 12 by 12 cardboard. أحبتي انتهت هذه المسألة ونلتقيكم إن شاء الله في كالكولس 2 كالكولس 1 done، ونراكم على خير وشكرا.